هذه ليست مجرد عملية لحام، بل هي استعراض للمهارة الفائقة. هذا الشاب الباكستاني يواجه أصعب الحرف في عالم الصناعة، ويرتقي بالعمل إلى مستوى آخر تماما. تقنية غير تقليدية تتحدى حدود الخبرة. ركزوا على قوس اللحام، ذلك الضوء الكثيف والمعادن المنصهرة. هذه الطريقة المجنونة تنتج درز لحام لا تشوبه شائبة. هذه هي الحرفية الحقيقية. عمل شاق، مهارة عالية. هؤلاء هم أبطال الصناعة. ما هو رأيك في تقنية اللحام هذه؟ لا تنسى الإعجاب.